وبركاته. اليوم انا اريد احكي قصتي كلها. هواي انا شبعت ضيم من ابوي، ما شفت حنان الام ولا الابو. ابونا هواي شان قاسي، يعني هواي شان ما خايف لا من الله ولا هاي، يعني حتى شان مأذي الجهال وشان معنف بيهم، بس الله يعطي عمو حمزة هو يعني ساعدنا خلصنا من ابونا. هواي كنا شابعين ضيم احنا، هواي مو شوية. انا بنية كان يصعد فوقاي ويكني ملح، الله شاهد معك هذا الله. ابوي عادل ميت اخو ابويا تدري خلاف عينك بعد ما عندي لفوق، ولو برا ليلي علي وين احصل لي دفو. ابويا اي والله بناته قوم غطيني. انا كان ليل ونهار يقتل بيا، يعني ايش قد انا كنت يعني هاي انا هذا كبر وشان يقتل بيا والله، شان ما لا يعطينا اكل لا يعطينا ماي، شان يشيلنا ويحبسنا بالغرفه. اذن خواتي كلهن خمستهن شان مشبهن كلهم ضيم، حصل عليهن المي والاكل، بس الله يعطي عمو حمزه هو ساعدنا خلصنا من ابونا هذا القاسي ما يخاف من الله. هو مو بس ابوي، يعني اثنيناتهم امه وابوه ما يعني ما خايفين من الله، اثنيناتهم يعذبون بينا مو بس ابونا. يعني ويا من اقول اسمك ينشلع قلبي يا ابو. بويا اعزاز عنا ضيعونا يا ابو خيمة.